السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا جميع تحليه او ديسير تري بون اي ديليسيو اي تري فاسيل ا رياليزي. راه كيوجد في رمشه عين وكيجي بنين ولذيذ. بقاو معايا باش تشوفوا المقادير وطريقه التحضير. دونك لي زانغريديون اللي غادي نحتاجوهم ها هما غتشوفوهم دابا. الوغ كما قلت لكم غادي نوجدوا ان شاء الله واحد التحليه او نقدروا نقولوا ان ديسير رابيد très facile et très bon. Donc les ingrédients, on aura besoin des biscuits. غنحتاجو des biscuits, n'importe biscuit. كل واحد يدير على حسب اللي بغا هو. Donc quelques biscuits, je peux pas savoir pour l'instant la quantité parce que ça dépend le moule que vous allez utiliser ولا هذوك بحال لي فيرين individuels على حسب. La quantité غنقول لكم après. Donc les ingrédients, on a besoin des biscuits, le beurre fondu, donc الزبده دايبه. غادي نحتاج انا غادي ندير البنان. دونك كون كتشوفوا البنان واحد جوج بنانات تقريبا انا اللي قطعت دو بنان. غادي نحتاجوا لو فلون. انا غادي ندير شوكولا مي بغيتو ديروه كراميل ولا فاني كما بغيتو. والحليب دونك لو لي لو لي كونسونطري دونك الحليب المركز المحلى اللي غادي نحتاجو كلكو كويير. دونك بقاو معايا باش نوريكم كيفاش غادي نخدموا هاد الديسير. فوالا كما كتشوفوا هاد الباكي هادي فيها 12 فيها 12. انا غادي ندير دونك سي سيغ سو سرا با 12 دونك غادي نقول لكم pour l'instant 24 normalement. تقدروا كما قلت لكم ديروا بلوس. دونك vous allez l'écraser ولا دوزوهم في الميكسور 1 2 3 فيت في طحنوه ولا تميكسيو غير بحال هكا. طحنوه غير هكا بيديكم بحال نقولوا لا باز ديال تشيز كيك ولا دونك كما حبيتو ديروه بيان كرازي ولا غير هكا مفرتت وغادي تشوفوا من بعد. يلا نتلاقاو. فوالا كما كتشوفوا ما جي كرازي لي بسكوي جوست على مان كوم سا هرستو. كتقدروا ديروه كما قلت لكم بلو روبو. انا ما غاديش نطحنو بزاف غادي نخليه واحد شويه هكا. ابخي نتوما ديروا اللي بغيتو. شوفوا ها نتوما ها هي الزبده. دونك انا بور 24 بسكوي ابوبري غادي ندير واحد نقدروا نقولوا واحد 3 كويير سوب. دونك 3 تاع لي كويير تقريبا كما كتشوفوا شويه. فوالا وغادي نزيد من بعد كما كتشوفوا نيسلي حتى هو غادي ندير وغادي نحبس من بعد. ها هما 3 كويير اوسي. ابري الا بغيتو ديروا فيه باغ اكزومبل كريم ديسير او شوكولا تقدروا ديروه. vous remplacez Nestlé par crème dessert au chocolat. هذاك دانون ياغورت تاع الشوكولا صافي كتخلطوا. ولا شفتوا راسكم خاصكم تزيدوا كتزيدوا عاوتاني شويه لو بور فوندو وتقدروا تزيدوا شويه تاع البسكوي لو لي كونسونطري. دونك انا راحيت كنخلط بهذه ما غاديش نحس به مزيان. لو ميو دو ميلونجي على la main pour bien sentir si c'est vraiment il manque le lait concentré ou le beurre ou pas. Voilà كما كتشوفوا هكا ça sera encore mieux. من الاحسن تخلطوا بيديكم حتى كتبان لكم خاص هذه تبقى تجمع. الا بانت لكم كتجمع صافي دير سي بون. فوالا نخلطوا هكا مزيان كما قلت لكم. تقدروا تطحنوه مزيان يولي بحال ان بودغ يولي بحال البودره. صافي من بعد ما بان ليا راه صافا دابا راه العناصر كلها تجانست لينا هنا تخلطات سي بيان ميلونجي. كما كتشوفوا خاصو كي نديروا له هكا خاصو يتجمع. شفتوا سي طوبي. فوالا ابري غادي نديروه ديريكتومون في هذاك المول. كما قلت لكم انا راه شوفوا المول اللي دايره راه غير صغير. هذا المول هذا راه كيدير تقريبا اون بو دير 17 على 28 دونك 17 سنتيمتر على تقريبا واحد 28 سنتيمتر. دونك لي بوتي سي با واحد المول اللي كبير. صافي غادي ندير واحد ليطاج بحال هكا بحال واحد لا باز غادي نشكلوها هكا مزيان. الا بان لكم كما قلت لكم بغيتو تزيدوا لو بور ولا لو لي كونسونطري تقدروا تزيدوه. انا ما بغيتهاش تجي ميدمه بزاف كما كتشوفوا ا ليد دو سوا ان كويير ولا تقدروا تحتاجوا حتى لو فيغ الكاس وبركوا عليه مزيان. فوالا كما كتشوفوا غادي نشدو بحال اللي كنقرصوا هكا مزيان كنورك عليه باش يشد راسو مزيان. راه قلت لكم بحال لا باز تقريبا ديال شي بحال تشيز كيك ولا كتوركوا عليه مزيان بحال هكا. خصو يجي مساوي دو بارتو كوم سا. صافي تقدروا ديروه في الثلاجه غير واحد شويه
لو طون كو فو بريباري باغ اكزومبل لو فلان ديالكم كديروه في الثلاجه غير واحد quelques minutes ou la une demi-heure comme ça. Si vous avez le temps, vous n'êtes pas obligé parce que vous allez le remettre encore au frigo. Donc هانتوما بقاو معايا باش غتشوفوا ليطاب ديال من بعد ما غادي نوجد ندير فوقو البنان والفلان ان شاء الله. فوالا كما كتشوفوا نسيطرو ديال الحليب اللي هو 500 مليلتر دو لي، غادي نديروه في كاسرونه كاسرول وغادي نسخنوه كما العاده يعني كوم دابيتود الفلان عادي، وغادي نديرو فيه ان ساشي تاع الفلان. من بعد ما يبان لينا سخن يفو بيان شوفي لو لي دابور اي ابري اون راجوت ان ساشي دو فلان. سا ديبون لو غو كما قلت لكم. انا غادي ندير شوكولا، بغيتو ديرو فاني ولا كراميل ديرو. يلا بقاو معايا. فوالا كما كتشوفوا من بعد ما سخن مزيان الحليب غادي تشدو تخويو فيه هذا الفلان. المهم لا فاصون ديال هذا الشيء راه ساهله كاع الناس كيعرفوها. ما بغيت نوريكم هاد ليطاب هادي سيرتو بور المبتدئات. كنا عاد بداو في لا كوزين طيرت كلشي. فوالا صافي غتخليوه حتى كيغلى شويه بان لكم طلع صافي، وغادي ديروه فوق هذاك لا باز اللي وريتكم تاع البسكوي. بقاو فوالا كما كتشوفوا ها هو دابا صافي طلع مزيان. دابا نقدو نطفيو عليه. فوالا اون اريت لو فو ودابا غادي تشوفوا ليطاب ان شاء الله. فوالا كما كتشوفوا دونك لا باز ها هي تاع البسكوي. دابا غادي نديرو هاد البنان غادي نخويوه هكا وغادي نحاولوا نستفوهم وحده. تقدروا ديروا، انا درت 2 بنان، نتوما تقدروا ديروا بلوس كما بغيتو. انا شوازيت هاد الفخوي هذا، الدراري كيبغيو بزاف البنان. كتقدروا ديروه توزعوا عليه كامل بحال هكا، تحطوه دو بارتو كما قلت لكم. تقدروا ديروا بلوس. فوالا كتجي بحال واحد الايطاج فيها البنان وراه غيتخلط مع هذاك مع داك الفلان. صافي دو سويت ابري كتخويو عليه هذا الفلان هذا بحال هكا دو بارتو. فوالا كما كتشوفوا. الا كان عندكم المول بروفون وبغيتو تزيدوا ايطاج اخر كديروه في الفريغو واحد بلوس كو 2 زور، ومن بعد كديروا ايطاج اخر ديال الفلان باغ اكزومبل فاني ولا اللي بغيتو كتزيدوه من الفوق. انا اكتفيت غير بايطاج واحد وراه سريع التحضير وغابيد. دابا غادي نديرو في الفريغو واحد كالكو زور، دونك مينيموم 2 زور 3 زور. عاد ابري ان شاء الله غادي حنا سي بوغ السحور، دونك نتلاقاو من بعد باش تشوفوا النتيجه كيفاش غادي تكون. فوالا من بعد ما خليته في الثلاجه واحد كالكو زور، واحد نقدروا نقولوا اكثر من 2 ولا 3 مثلا في الثلاجه. دونك فوالا انا خرجته دابا من الفريغو من بعد ما جلس فيه قلت لكم كالكو زور. هانتوما كتشوفوا مزيان راه فيه 3 ايطاج. كتبان لينا لا باز دونك اللي هي البسكوي كما شفتوني انا درتها، وطبقه كيبان لينا فيها مزيان هذوك لي طرونش ديال البنان، ومن بعد هذيك الطبقه الثالثه هي ديال الفلان اللي درتو انا شوكولا. مع انني قلت لكم تقدروا اللي ما يبغيش الشوكولات يقدر يدير كراميل ولا فاني ولا اللي بغى خاطركم. دونك ابري كتقدروا تقدموه هكا بلا كريم شانتيلي، تزيدوا كلكو فروي ولا. فوالا انا درت غادي ندير غير البنان هكا سور الكوتي. كما كتشوفوا اون فوا بيان كي 3 ايطاج اي فريمون الي تري تري بون. هانتوما غتشوفوا ملي غادي نقطعو كنقطعو بسهوله. فوالا تري تري فاسيل. وراكم شفتوا درتو بالزربه راه كيوجد فرمشه عين. والله زعما دغيا توجدوه ان شاء الله. ان شاء الله تعجبكم هاد التحليه. وكم دابيتود ما تنساوش ديروا لايك الا عجبكم، ديروا لايك، بارطاجي دو فوز ابوني وضغطوا على الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. اكتيفي لا كلوش. بسلامه.